السلام عليكم شباب، شلونكم، شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. ورجعت وياكم حلقة جديدة من بعد انقطاع، صار لنا اسبوع ما طالعين، شوي شغل والله مشغولين وصيد هم قليل ما يسوي واهس. اليوم طلعنا العصرية انا وحسوني وهناك الاقرع ابو الحميد. حياكم الله. والله عصرية طلعنا هنا، قعدنا على هاي الدوبة شوية، ربطنا وقلنا خل نصيد كم شانقة. الجو حلو اليوم، وان شاء الله اذا نصيد راح نصور لكم. تحياتي لكم. يا الله شلون هذا شباب؟ زعيم ما شاء الله. هذا الشعم، هذا الشعم الكيف جاي ذيك، هذا الشعم ندور عليه. شلون هذا؟ معدل على الكيف. يا ابوي يا ابوي يا ابوي، يلعب. صوره انا صورني شني؟ ايش قد بالشهر اليوم؟ صوره اليوم 11/10، اليوم 11/10 اليوم عمي. شلون هذا؟ فر البلم وهذا ها؟ لعب بين خياطة. ايش قد عمي؟ 30 20 30. صلى الله على محمد وعلى محمد. يا ابوي سويت. تحياتنا لكم شباب، تحياتنا لكم. وهاي اجواء شط العرب اليوم شباب. صورها. مرحبا. صورها. وهاي المعدله، معدله عمي والله معدله بعد ابن ابو الوليد ها. وافتر البلم بينا، افتر مقابل جسر التن وما قاعدين هنا. طبعا اليوم الجو حلو اليوم والله، تغير شوي الجو. ذيك الايام هوا عالي وسمتي ماكو، همي انا ابشركم كلش سمتي ماكو، بس شانق. هاي طالعين احنا والشباب اليوم. هسه عدلها هسه. يلا نوافيكم ان شاء الله دا نصيد. الله، وهاي الثانية شباب، هاي شانقه. هاي طلعنا الشعم تونا هذا، شوفوا وين هذا الشعم، شفته؟ هذا الشعم وهاي مرته. هاي شنو هاي؟ لا مصلي والله شانقه كبيرة. هاي مرته، هاي جبناها، بقت البيبيه باكر نجيبها وجت. زعيم ابو الوليد، شوفوا هاي شلون هي ما شاء الله. شنو لك اليوم؟ لعبنا لعب اليوم، الباخرة لعبه لعب. شوف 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 وين بالعتها، باوع وين خيط 20 عمي، لعب الخيط 20 هذا. شلونها بالمطبق هاي؟ هاي معدله. تحياتنا لكم حبايب. يلا شباب اللي هنا وانتهت حلقتنا لهذا اليوم. طبعا طالعين انا وحسوني وابو سيوفي وربطناهن ربده من هاي التمام. حسوني طق له شانقه معدله، يستاهل ابو الوليد. وانت مو انت راح تاكلها ابوك ها. وانا حمست لي شعم من هذا المعدل، وان شاء الله راح نراويكم الصيد من نوصل. طبعا طالعين من الظهر اليوم احنا، بس هوا عالي الظهر تو، يلا صار الجو حلو. وان شاء الله بالحلقات الجاية نوافيكم ان شاء الله. بس احنا ندور على الشقره، بس الشقره مختفيه هالايام، ماكو والله كلش قليله. هسه اذن بعد راجعين للبيت. في امان الله شباب. شباب وهذا صيد اليوم، يوم 11/10، امبارح انتخابات كانت، وما شاء الله خوش حصلنا لنا شعم. وين الشانقه ذيك؟ بعدها هناك، جيبها جيبها جيبها، لا تخاف قضها. واسفه حسون. ايوه ايوه. طبعا هاي الشانقه المعدله، وهذا الشعم المعدل، وهذا الشانق الحلو. طلعنا لنا عصرية، قلنا خل نروح نتونس، صار لنا هواي ما طالعين. طلعنا على الشانقه اليوم، هنا الجماعة قاعدين همينا على الدوبه، وحصلنا هذني. وان شاء الله بالايام الجاية يشوفون الشقر بعون الله، الجهود الطيبين. الله تحياتنا لكم شباب.